الإخوان والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن في الدرس السادس من دورة تصميم قالب بال HTML وال CSS. هنا انتهينا في الدرس الماضي. اليوم سنصمم هذه السكشن التستيمونيالز مع الباكجراوند فيكسد. كما ترى الصورة تبقى فيكسد أثناء التصفح. قبل ذلك سنقوم بإضافة التعليق. هنا لم نضعه في الدرس الماضي. سأكتب هنا start our project وفي نهاية الكود هنا سأضع end our project. سأضيف تعليق اليوم start testimonials ثم end testimonials. أولا سأنشئ div بكلاس testimonials ثم الdiv class over. سنستخدم الكلاس over مرة أخرى. ثم الكونتينر div class container لتوصيل المحتوى. بعد ذلك سنبدأ في إضافة المحتوى. سأضع div class تستيم. هذا الdiv سيتكرر 4 مرات، بداخله باراجراف. سأعود للتصميم الأصلي. كما ترى هنا لدينا text paragraph. هذه الكيوت سأقوم بعملها بلون مختلف، باللون البرتقالي. إذن سأكتب span، وداخل span سأكتب cute HTML entity cute والباراجراف. بعد ذلك H4. داخل H4 سأكتب أي اسم، ميكائيل مثلا. جيد. الآن سأكرر هذا الديف مرة 2 3. أصبح لدي 4 الآن. سأغير التكست، سأغيره في الثانية وفي الثالثة. اترك مسافة هنا. حتى تبتعد الكيوتس عن التكست. بعد ذلك كنترول اس. انتهينا الآن من المارك اب. سنمر مباشرة إلى التصميم. بعد الضغط على ريفريش المحتوى يظهر بهذا الشكل. إذن سأكتب هنا تعليق testimonials style sheet. سأكتب dot testimonials سأضع له background image. سأنسخه أولا وأضيف dot تستيم هنا. هنا سأضع background image وفقط background URL نقطتان img. ثم اختار الصورة المخصصة للتستيمونيالز.
بعد ذلك background position لأنها كبيرة جدا. background position top center، ثم background size cover. وسأضيف أيضا خاصية أخرى background attachment وسأكتب هنا fixed حتى تبقى fixed أثناء التصفح. ثم overflow hidden لأننا سنقوم بعمل float. إذا refresh لم تظهر الباك بسبب الكاش. سأقوم بعمل clear للكاش ثم أعود وأقوم بعمل refresh. الآن هي ظاهرة. inspect element. سأمر الآن إلى div class تصميم. سأكتب float إلى جهة الليفت والويدث 23% والمارجن 1%. text online center وفونت سايز 18 بكسل. سنضيف بادنج من الأعلى والأسفل 50 بكسل، من اليمين واليسار 10 بكسل. ثم line height 1.5 والكلر أبيض. سأنسخ هذه القواعد وأضعها في ملف CSS. بعد ذلك .html paragraph وأيضا .html paragraph span وكذلك .html h4. بالنسبة للباراجراف، بالنسبة للسبان أولا الكلر سيكون باللون البرتقالي حتى تظهر الكيوتس باللون البرتقالي. بقي الآن تنسيق ال H4. سأغير ال H4 سأضع أسماء مختلفة ثم أقوم بتنسيقها. إذن .html h4 سأقوم الآن بوضع الفونت سايز 20 بكسل والفونت ويت نورمال
والتكست ترانسفورم أبر كيس. بعد ذلك سنضع الكلر باللون البرتقالي. سأستخدم الكلر بيكر. من هذه الكيوت، نعم. بعد ذلك باك جراوند باللون الأبيض، والبادينج 5 بيكسل من اليمين من الأعلى والأسفل. بوردر راديوس 20 بيكسل. ثم أنسخ الكود وأضعه في ملف CSS. بالنسبة للباراجراف، تنسيقات وضعناها للدوت.ستيم نفذت على الباراجراف، يمكن أن أنسخها من هنا وأضعها أو أتركها كما هي، لا فرق. إذا كنترول S ريفريش. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.